السلام عليكم. يلا ندخلوا نسيئة ونشوفوا الربا خاص اللي كاينين ولا اواخر الربا خاص. دابا عاملين ناقص 70%، بزاف د الحوايج نقصوا فيهم بزاف. كاينه حتى الترسيره الرباخه، الترسيره الرباخه يعني كينقصوا الاولى والثانية والثالثة. فبقاو معايا حتى الاخر، غادي نوريكم شنو باقي ديال الربا خاص. كاينين هاد السراول ديال الجينز فيهم بزاف د الالوان وبزاف ديال الموديلوس، هادو ماشي كاملين فحال فحال. هادو الثمن ديالهم 20 اورو. لاحظتوا معايا ثلاثة د الاثمنه تما، وهادو 15 اورو. كيبقى الاثمنه كيبقاو على حسب الموديل، على حسب الجودة. كاين هادو اللي عندهم سراول رجلين عراضين ديال الجينز، هادو 20 اورو. كاينين هاد السراول هادو ابتداء من 10 اورو. هادو كيجيو السراول ديال الشاندال، عندهم رجلين عراضين بزاف، الثوب ديالهم خفيف مزيون، هادو صيفيين. هادو الثمن ديالهم 16 اورو. وكاين هادو ديال الثوب، هادو ماشي الشاندال، هادو 18. كاين هذا الثوب ديالو د القطن، كيجي فحال السبيدو، والثمن ديالهم هادو 10 اورو. كاين هادو ديال الجينز، كاين هاد الموديلات هادو حتى هما مزيونين، هادو رجلين ماشي عراضين بزاف، moyen، الثمن ديالهم 18 اورو. وفيهم الوان، هادو الالوان اللي كاينين فيهم شي 5 د الالوان. هادو الصايات هادو كيجيو قصارين تحت الركبة واحد شوية، وعندهم فتحه، هادو ديال الجينز، الثمن وقيله 30 اورو. وكاين هادو السراول، وهادو الثمن ديالهم 20 اورو. هادو كاملين سراول. غادي نعطيكم فكرة، يعني ما نقدرش نجبد واحد بواحد، راه بزاف تما. غادي نوريكم شوية اللي كاينين. هادو كاملين عندهم رجلين اراضين. كاين بزاف ديال الموديلوس وكاين بزاف الالوان. هادو 23 اورو، ولكن ماشي كاملين هادوك، غير هذاك 23، كل سروال والثمن ديالو. هنا في السيئة ما كيعملوش الحوايج مع بعضياتهم. بحال هذا 20 اورو مع ديك ال ticket ديال السيئة ما كيبانش مزيان، غير سمحوا لي، ما كان عيا زعما باش نشوفوا والو، ما كيبينش مزيان. كاين هاد الموديلات هادو الثوب ديالهم قاصح واحد شوية، هادو ب 18. وكاين هادو عندهم حتى القمايش اللي بغى يلبسهم ensemble، السروال 18 اورو، قميجه غير ب 10 اورو يمكن على ما اظن. كاينين هادو les robes، هادو فيهم جوج الوان، الثمن ديالهم 15 اورو. هذا اللون الثاني. وكاينين هاد الكسيوات هادو ديال الجينز، الثوب ديالهم هذا رطب ماشي من ديك القاصح، خفيف، والثمن د هاد الكسوة 28 اورو. كاينين القمايج، كاين هادو اللي كيجيو عندهم كتجي بحال الكمام ديالها منفخين واحد شوية، هادي ب 11 اورو. وكاين هاد القميجات هادو اللي بلا كمام، هادو ديال الجينز، والثمن ديالهم 17 اورو. كاين هادو اللي شفنا السروال ديالها دابا عاد، هادو 15 ماشي 10 اورو. كاين هادو اللي عندهم top من الداخل والثوب ديالهم خفيف كيبين، الثمن ديالهم دابا 10 اورو. وكاين هاد القمايج هادو الثوب ديالهم خفيف كيبين واحد شوية، والثمن ديالهم هادو 18 اورو. كاين هاد الموديل هذا ديال القمايج، هادو كيجيو قصارين، كيجيو حدهم الكرش. هذا موديل اخر، هادو كيجيو طوالين واحد شوية، هادو نصكم. الثمن د هادو 14 اورو، الثوب ديال القطن هذاك مزيونين. كاين هاد القمايج هادو عندهم نصكم حتى هما مزيونين، الثمن ديالهم 12 اورو. وهادو التيشيرت كاين اشكال وانواع ديال التيشيرتات تما، هادو 9 الاورو ديال القطن، وفيهم وكاين بزاف ديال الزواقات، زواقات مختلفين. وكاين اللي ماشي مزوق، كاين هادو مشرطين، هادو كيبقاو 8 اورو الثمن ديالهم. كاينين طايات كبارين في ال CA، اللي كيقلب على الطايه الكبيرة ما كيلقاهاش في المحلات فيمشي لل CA، عندهم طايات كبارين. كاينين هاد السيكان هادو حتى هما منقصين فيهم الثمن، كيجي كبير هذا ماشي صغير، الثمن ديالهم 17 اورو. كاين هاد الموديل هذا، كاين هاد القميجات هادو نصكم كيجيو الكمام منفخين واحد شوية، هادو 10 اورو. وكاين هاد القميجات هادو فنين عجبوني انا، هادو الثوب ديالهم مزيون، عندهم واحد الثوب حريرش، وعندهم هاد التحريفه هادي من التحت كتجي مزيونه في اللباس. الثمن ديالهم 12 اورو، 14 اورو عفوا. فيهم حتى الكحل، هادو باقين ما نقصوا فيهم الثمن، هادو كانوا يلاه جابوهم. بغيت غير نعطيكم فكرة نوريهم لكم اذا عجبوكم. فيهم جوج الالوان، الثمن ديالهم 16 اورو دابا. هادو الطايات الكبار كتجي مزيونه، هادي كتجي هادي عندها واحد الثوب حريش مزيون طويلة، هادي الثمن ديالها 18 اورو. هادو كاينين حتى 3 XL. وكاين هاد التيشيرت هذا حتى هادو الطايات الكبارين، واخا XL ولكن كتكون كبيرة على ال XL ديال الحوايج العاديين. كاين هادو ديال الجينز، وكاين هاد القمايج هادو حتى هما ديال الطايه الكبيرة. هادو 19 اورو. كاين هادو حتى هما مزيونين، هاد القميجات هادو عجبوني، خسارة لو كانوا قدي يعني كنت شريت شي وحده. هادو 50 طايه 50 يعني كبيرة بزاف. كاين هاد الموديل هذا 22 اورو. وكنتمنى يعجبكم الفيديو اليوم، ما تنسونيش من اللايك والاشتراك في القناة. نخليكم على خير، السلام عليكم.